بشكلين ورا بعض. يا معد يا معد، احنا مبين معي، انا رجعت عمر متناوشهم، بس خبر رشيد لا يقهصون. دير الزور 24/12/2012. كتاب الجيش الحر المحاصر لمطار دير الزور العسكري. هذا لسه مو متقدم عمر، شو هو متقدم؟ تحط الصفر هيك. فين والله.